سألني كثير من الناس في هذا الأسبوع لأن تكلمنا على رخص المرض وقاعدة الميسور لا يسقط بالمعسور بناء على قول الله تعالى فاتقوا الله ما استطعتم. وهذا الموضوع أثار كثيرا من التساؤلات، وهذه الفائدة من المدارسة، وأنه خص كل مسألة تجيب لنا أسئلة، فإن العلماء يتعلمون من السائلين. كاين اللي خدا تقريبا 50% من العلم ديالو عن طريق السؤال. ولهذا شي واحد من العلماء في بلاد الإسلام بكري كان جالس واحد النهار خطب في الناس وقال اكلوا لي بغله. كريو لي ما كانش قبل تران والطائره، قالوا كريو لي شي بغله. لماذا يا شيخ؟ قال لأرحل. قال ولما؟ قال لا يسألني أحد. خاف على علمه ضيع، خاف وأوصى أحد العلماء تلميذه وقال عليك بمدائن الأندلس، مشي العواصم الكبرى حتى يكثر السؤال وينشط العلم يحتاج إلى تنشيط، بحال الدورة الدموية خصو تنشيط. لما ما كيكونش السؤال كيحصل ركود، كاين الركود التجاري وكاين الركود العلمي. ولهذا قال ابن مسعود رضي الله عنه تعلمت هذا العلم باش جوج حاجات، بلسان سؤول وقلب عقول. تعلمت هذا العلم بلسان سؤول وقلب عقول. بالمناسبة بعض المرات كيجي شي واحد يطرح سؤال ثم يقول هذه المسألة شفتها في الانترنت ودرت واحد الريشيرش ولقيت كذا. يا إخواني، الرائد لا يكذب أهله. هذا الشيء والله لولا المسؤولية فيه لما ذكرته، لأنه ماشي سهل أن الإنسان يقول هذا الكلام، لأنه فيه صعوبة فعلا يتحدث الإنسان، لأن المسألة فيها تدخل فيها النفس والذات وكذا. لو كنت يعني في مقام غير الميكروفون أقول أكثر من هذا، لكن شيء محرج للغاية. التعامل في الفقه مع الانترنت خطير جدا، وخايف شي واحد يكون فينا عنده دكتوراه في الطب أو دكتوراه في الهندسة أو دكتوراه في أي مجال من المجالات. علاش؟ لأن الفقه، شنو هو الفقه؟ هو الفهم. باش يمكن الإنسان يمشي لواحد سؤال تطرح على شيخ وعطى الجواب، لكن هذاك الجواب يتناسب مع السؤال. كيبقى السؤال هل حالتك هذه منطبقة؟ يعني واش هي فوتوكوبي من هذه الحالة ديال فلان اللي طرح السؤال؟ هذا سأل عن شيء وأنت سألت عن شيء، ربما كيظهر على أنه كيف، لكن لابد تقدر تنغير واحد المسألة بدل الجواب. عنصر صغير، حرف واحد في السؤال، جملة واحدة، كلمة واحدة تغير كل شيء. هذه من جهة. من جهة أخرى لما كتخذ الجواب، هذا الجواب اللي خديته شنو المذهب خديته؟ واش مذهب المعتزلة ولا مذهب الإباضية ولا مذهب الشيعة ولا مذهب الإمام أحمد والمذهب القوي؟ واش واحد واعظ كيجاوب على الأسئلة؟ كيف تستطيع أن تفهم على أن هذا الجواب جواب صحيح وهو جواب مؤصل؟ وكذلك الإنسان، وهذا السؤال طرح علي أمس في كونتراكت سيفيل، أخ اللي سألني على ما سمع كنتكلم على ابن سيرين، قال لي أنا عندي كتاب ديال تأويل الرؤيا والأحلام ابن سيرين، كل ما كنشوف شي رؤيا كنمشي نشوف الكتاب. قلت له يا أخي تخلص من هذا الكتاب، خرجوا من دارك، ما تخليش، هذه يسبب لك مرض نفسي. كل ما تشوف حاجة مشي تشوف كتاب. الرؤيا لا تعبر إخواني وأخواتي بالكتاب، ماشي غير انت تشوف في المنام يعني أن الجواب نفس الجواب، لا. الرؤيا ينظر فيها إلى الزمان وإلى المكان وإلى الشخص. ولهذا قال إمامنا مالك رحمه الله حينما سئل عن الرؤيا قال بالنبوة يلعب. الرؤيا جزء من النبوة، بالنبوة يلعب. وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين. قولوا كما جاء في القرآن العظيم وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين. جوج ديال الكتب خاص الإنسان يتخلص منها.
كما أوصانا أحد شيوخنا. كتب تفسير الرؤى والأحلام اللي عنده شي كتاب يخرجوا يبيعوا ولو بفرنك، لاش ما تبيعوش لأن راه كله بيجي يسلم. خرجوا ديك الكتب ولا شي واحد بغا يحرقهم في الجار يحرقهم يبعد يعني ما يديش لهم شي مسلم. والثاني كتب الطب. كتب الطب خطيرة جدا. طب يعني كنقصد الكتب اللي الإنسان كيعتمد عليها كل ما كيشوف شي علامة شي عارض من الأعراض كيقول هذا في هذا. لا، لكن الأعراض تختلف يا أخي. الأعراض لي سيمبتومز معاك تختلف. تقدر تقول الأعراض ديال الكبدة ماشي هي الأمعاء، وربما كيلتقوا بعض الحاجات ولكن كيختلفوا حاجات أخرى. إذا بدل أنك تصدع راسك وتوسوس نفسك واش فيا ولا ما فيا، عندك الحمد لله كارت فيتال مشي عند الطبيب. ربي سخر لك الطبيب، مشي عند الطبيب يسأله مباشرة. بدل أنك تبحث إسلام ويب وإسلام واي وإسلام توداي وإسلام ما نعرف أونلاين. التليفون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فين ساكن أنت؟ ساكن في بلجيكا؟ اسأل الفقيه في بلجيكا. ساكن في هولندا؟ اسأل الفقيه في هولندا. ساكن في مارسا؟ اسأل فقيه الحي. ومذهبك مذهب من يفتيك. هذا هو المذهب. الإنسان العام مثلنا ما عنده لا مذهب مالكي ولا شافعي ولا حنبلي. المذهب ديالو هو الفقيه ديالو اللي كيجاوبه. واضح؟ بحال الطب. الطب حتى هو فيه المذاهب. كاين الطب على مذهب الامريكان وعلى مذهب السوفيات وعلى مذهب الاوروبي. ماشي انا متاكد من هذه المساله، هذه معلومه مؤكده ان الطبيب المنهج ديالو ماشي كيف. كاين اللي كيبدا من الفوق وكاين اللي كيبدا من تحت. كاين اللي كيبدا من الاحتمال الاسوء، غير كتجي كيقول لك فيك كيحتمل ان فيك مرض خطير من البدايه. هذا مذهب اهل الولايات المتحده. ومذهب الفرنسيس هو كيبدا من الادنى كيمشي لاقل احتمال. هذا مذهب هو كيبدا باش تكون على الحق. مذهبك يا اخي مذهب طبيبك. مشي توكل على الله واللي بغى يدير بك غادي يدير بك. والله لو اراد ان يقتلك يعني بحبه يقتلك بحبه لولا لطف الله سبحانه وتعالى. ولو استطاع هذا العالم ان يقتلك بفتوى لقتلك بفتوى ايضا. علاش ما قالش النبي صلى الله عليه وسلم قاتلوه قاتلهم الله؟ قالها ولا ما قالها رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ هذاك اللي كان خصو يتيمم والصحابي يسال صحابي قال له لا خصك تغسل. مشى اغتسل، كان فيه جنابه، اغتسل صار مرض مات. قال النبي صلى الله عليه وسلم قتلوه قتلهم الله. الا سالوا ان لم يعلموا فانما دواء العي اي جاهل السؤال. مقابل غير هذه الحجره شنو ندير بها؟ لا حول ولا قوه. الشيء كله هذا سنفعل بها خير ان شاء الله. كيشوف هذا ما قصته هذه الحجرات. اولا احنا اسره جالسين يعني بحال فاميلا جالسين كنذاكروا في بيت من البيوت. نحن في بيت الله حقيقه لكن ما بيننا بروتوكول ولا حواجز. طيب اولا وهذا الشيء اللي كنتكلم به ما اجراه الله على لسانه. والله يعني لحد الان باقي ما ذكرت شيئا مما كتبته وجدته الحقيقه. هذا كله. اولا لما اخذت هذه الحجره حجره التيمم تفكرت الناس اللي كيدخلوها للسبيطار. الناس اللي كيدخلوا الحجره بحال هذه ولا اكبر من السبيطار يثيرون الرعب والهلع. هذه ما يمكنش يفهمها الانسان الغير المسلم. حجره كبيره في لاشومبر ديال الانسان المريض، وكاين المريض كيكون ما كيكونش وحده، بعض المرات كيكون واحد معاه غير مسلم. والحجار هذا وحنا في التلفزيون كاين حتى في لاشومبر كيشوفوا الانسان كيقراو كيسمعوا الاخبار كيشوفوا الاحوال كيشوفوا ما يجري. اذا مسلم وباللحيه وداخل بالحجره اش بقى؟ إذا وليتلطف كما قال الله سبحانه وتعالى كما جاء في سورة الكهف وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا. التلطف هو خلق من أخلاق القرآن. وليتلطف الكلمة جاءت في وسط القرآن في الصنف القرآن يعني المحور
إذا جيت تحسب الكلمات اللي قبلها واللي بعدها درجة في الصنف في لاكس في القرآن الكريم. التلطف، ولا يشعرن بكم واحد. أي حاجة قدرنا نديروها بلطف خير لنا. حتى الناس لما كيتزادوا واحد المولود كيبقاو يأذنوا وكأنه في المسجد، خصو غير الميكروفون أمام ساج-فام وأمام جينيكولوج وتا الله أكبر الله أكبر حي على الصلاة. يا أخي اعرف زمانك ومكانك، اعرف زمانك ومكانك. صحيح هذه سنة، ولكن عندك وقت ديرها. خلي حتى يخرجوا لك الناس وتبقى انت والمولود ديالك زوجتك وتجيب شويه من الاذن بشويه، لانه ما ننساش ان الاذن ديال هذا الطفل هذا المولود رهيفه بزاف فراجيل، وان بسبب هذا رفع الصوت يمكن تقضي له على السمع حاسه السمع، ومن حق الطبيب ان يتدخل. هذا حق مشروع، حق قانوني ايضا. إذا شفت ترفع الصوت بهذه الطريقة من حقه أنه يمنعك، لأن هذا يؤذي سمع المولود. وليتلطف. إذا هذا العمل هذا خصنا نطبقوا الدين ديالنا، ولكن نعرفوا كيفاش نطبقوه. كيف نطبقوه؟ دخلوا حجرة صغيرة أو تراب في واحد، هذا هو الصعيد، شوية تراب في واحد يكون في واحد مكان مستور، والبي يخرجوا الناس يتيموا، ولا إذا كنا قادرين نمشيو نتيموا في مكان الوضوء. إذا كان الإنسان قادر باش يتحرك يمشي محل الوضوء يمشي محل الوضوء، ما قادرش يتوضا لكن قادر يحمل معه حجرة ويتيمم بستر. ولا إذا كان الله تعالى أعطاه العلم وأعطاه لغة البلاد، يعني عنده لغة متينة وعنده فن التواصل، يشرح لهذا الإنسان ماذا يصنع، الإقناع والتفهيم. يقول له شوف هذه واحد الحجرة كما قال سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم هذه صفية زوجتي. ما سألوا حد، ولكن اشرح باش هذاك ما يتهموش بشي حاجة. أنت اشرح للإنسان علاش جبت الحجرة. أنا مسلم والقانون ديال السبيطار كيسمح لي باش نمارس الشعائر ديالي التعبدية. كاين لغمان كيجي للسبيطار، كاين الرهيب، كاين الإمام أو المنير، وعندك الحق. أنا عندي الحق، هذا حق أمارسه، عندي الحق ناكل اللحم الحلال، وعندي الحق ما ناكلش اللحم، وعندي الحق كذا. عندي واحد الرجل وعندي قانون كنمشي عليه وأنا مسلم. طيب الآن نجيو الممارسة. كيف نتيمم؟ الكيف. أما مشروعية التيمم وحكمة التيمم خاصها دروس ويكفينا إن شاء الله الآن. هذا يعني الدرس نخليه حتى الأسبوع القادم بإذن الله تعالى حتى لا نمل أكثر مما مللنا. الله عز وجل قال فتيمموا صعيدا طيبا. ما معنى تيمموا؟ الناس دائما كيسألوا على التراب ولا الحجار. تيمموا في العربية هو اقصدوا، أي اقصدوا صعيدا طيبا. شنو الصعيد؟ الصعيد هو إما الأرض ولا داك الشيء اللي على الأرض، إما التراب وإما الرمل وإما الحجار. خصو يكون من جنس الأرض، ما يكونش الياجور مثلا، ما يكونش البلاط، ما يكونش اللوزة مثلا أو الزليج، ما يكونش هذا الشيء هذا، ما يكونش بلاط، ما يكونش صباغة. هذا ليس من جنس الأرض. إذا اللي من جنس الأرض هو التراب، يقول النبي صلى الله عليه وسلم أعطيت 5 لم يعطهن أحد قبلي أو نبي قبلي، منها وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا. ما معنى جعلت لي الأرض؟ أي تراب الأرض. تراب الأرض يصلح للوضوء بدلا عن الوضوء ويصلح للصلاة. فأيما رجل من أمتي أدركته الصلاة فليصلي. والمقصود من هذا التخفيف ألا تنقطع صلة العبد بربه، باش تجي لحظة من اللحظات يتوقف الإنسان، يبقى الكونتاكت بين العبد وربه. وهذا من الأسف الشديد اللي ما كيعرفش الرخص والتخفيفات، حياته كاملة وهو يصلي، وهناك من يقوم الليل، وهناك من يصوم الاثنين والخميس
يصلي الضحى وله أذكار وأوراد وأدعية. لما كتزور في المستشفى يا أخي كتصلي كيقول غادي واحد 8 ما صليت. علاش؟ شكون اللي خصو يصلي أكثر؟ هو المريض، وأقرب إلى الله سبحانه وتعالى، وهو أيضا يقدر الله يحفظ، نسأل الله تعالى العافية، لأن المريض خصو يكون على اتصال بالله سبحانه وتعالى، لأنه قد تكون هذه الخاتمة. إذا نسأل الله عز وجل حسن الخاتمة. اعلموا علمني الله وإياكم أن الصلاة لا تسقط عن أحد مكلف. وقتاش كتسقط الصلاة ما كيبقاش الإنسان متبوع بالصلاة، ربي ما يسألوش على الصلاة لما كيتصاف عقله، إما كيمشي له العقل ديالو بالكامل عافنا الله وإياكم، وإما كيتصاب بالإغماء، غيبوبة. الغيبوبة هي ديك لما كيفقد عقله، واش كتسمى فرنسية يتبعوا معنا كوما مثلا، أو غير ديك اللحظة اللي كيمشي الإنسان عقله كتمشي جوج دقيقة وكيرجع الإنسان للأصل ديالو، هذا يتسمى الإغماء أو الغيبوبة. الغيبوبة إخواني وأخواتي، الغيبوبة إذا أغمي على الإنسان أو داروا ما يسمى بالبنج، كان مبنجا مسكار، الانستيزي جينيرال ماشي لوكال هذا ما كيديروه، ماشي المحلي الموضعي، وإنما البنج العام اللي كيتبنج به الإنسان كله، ما كيبقاش يعرف القريب من البعيد واش كان في جون موني ولا كان في اشهر ديالنا دالين ما عرف، ولا كان في برافو ما عرفش، نسأل الله العافية. يعني غيبوبة. هذا الإنسان لما يفيق واش عليه الصلاة ولا ما عليهش الصلاة؟ سؤال. الإمام مالك رحمه الله وجمهور أهل العلم كيقولوا عليه